بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لدينا محاضرة جديدة، كيفية إضافة ستايل شيت إلى صفحات الويب بيج. How do we include CSS in our HTML؟ في المحاضرة السابقة كان لدينا هذه الصفحة أضفنا فيها بعض العناصر، روابط تشعبية، قوائم، صورة، وفورم، وإنبوت، وصب. في هذا الدرس رايح نضيف ستايل شيت، إضافة بعض الألوان لجذب المستخدم أو تصميم واجهة للمستخدم. نتابع الدرس. لإضافة واجهة للمستخدم، إضافة web page new style sheet ستايل، تسمية ستايل شيت، finish. صفحة فارغة. إضافة عناصر الستايل شيت، body، نفتح قوس background اللي هو اللون، دائما white اللون. في الدرس السابق أضفت navigator والكلاس لإضافة ألوان وخطوط على هذا المحتوى. لإضافة الكلاس نقطة أو دوت navigator position دائما أفضله يبقى ثابت، زائد index قيمته 1000، back color أفضل دائما اللون الأزرق، لون الحياة. font family inherit الهاي 50 بكسل، والحجم نضيف 1000 بكسل. left رايح يكون عندنا 0 بكسل، وتوب ارتفاعه أو بعده عن حدود الصفحة رايح نعطيه -10 أو -10. العناصر داخل النافيجيتر، طبعا عندنا عنصرين داخل النافيجيتر، الآي قوائم والروابط التشعبية. display دائما في سطر واحد in block float left margin left 30 pixels top margin top 10 pixels، اللي هي ارتفاع العناصر عن حدود النافيجيتر أو بعدها عن حدود النافيجيتر. برضو لدينا font size صغيرة، font size 24 pixels. font weight bold text decoration يقوم بإزالة أي إضافات أو خطوط أو دوائر أو كرات. هذه مهمة هذا العنصر none. لون الخط color white.
كذا نكون انهينا أو أضفنا بعض الخطوط والمميزات. نحفظ العمل، نعمل رن للصفحة. ما هي الخطوط؟ هذا النافيجيتر، هذه العناصر اللي داخل النافيجيتر اللي هي الروابط التشعبية والقوائم. يوجد داخل النافيجيتر أيضا الصورة، كيفية إضافة بعض العناصر لتجميل الصورة. برضو نرجع Navigator Image، نرجع Left 30 10 pixels، والحجم حجم الصورة مثلا 20 pixels. برضو حدود الصورة، أفضل الصورة بشكل دائري، border reduce 10%. الكلاس الآخر برضو box login. طيب حجم percent، والهاي اوتو، والتوب ارجنتو 200 pixels. كلها افتراضيات، هذه الأرقام تستطيعون تغييرها في أي وقت. حدود 1 pixel solid بخط غير متقطع، لون مثلا اللون الأزرق. مورغان بعده عن الصفحة أو حدود الصفحة 500 pixels. كذا كونا فورم أو إطار. داخل الفورم يوجد عناصر هي input نوع type text. برضو عندنا input type password. نفتح قوس text elegant center الوسط. الحجم 80%. الهاي بيكسل، والتوب argent توب 10 pixels. والليفت margin left 40 pixels. برضو إضافة دائرة على الحدود أو border reduce 10 pixels. يوجد نوع آخر من الانبوت داخل الإطار أو الفورم، submit قوس. طيب background color الأزرق، margin patterns بعد الصفحة، نسخ إضافة copy paste، لون الخط white
font size حجم الخط 24 pixels font weight bold جميل جدا. في داخل الإطار box login يوجد H1 text center الوسط الفونت weight font size والcolor إضافتها شكل نغير الكلر إلى اللون الأزرق مثلا. نحفظ العمل نسوي سيف run. طبعا هذا الشكل الأخير بعد إضافة ستايل شيت. كما نلاحظ أضفنا ألوان ونصوص وخطوط وحدود للصفحة اللي قمنا بإنشائها سابقا بمحتوى صفحة الويب بيج. في الدروس القادمة رايح نضيف ألوان وخطوط أكثر جودة، أكثر قابلية في الاستخدام. نترككم في حفظ الله وإلى اللقاء.